يعني انت كي تشوف بنتك راهي غلطه ما توقفش معاها؟ ما نوقفش معاها، ما نحلها العين ما والو، يا لو كان تطلق. الله كيما انا كيما ولادي مزوجين ولا لا لا، انا وليدي نقول له بالك عندك مخلوقه ما شاء الله وانت ما شاء الله، عيشوا لاباس، ما تكون معاها في العنف ما والو. دوك الراجل اللي يحوس يضرب المراة، ما لازمش الانسان يضرب المراة تاعو ولا يزوق قدام يماه ولا شوفي وليدك شاطر او ما تزغطش مع هذه، لا لا هذه كاع ماشي رجله.